طيب تعالوا كده احكي لكم عن تجربه اكل غريبه وفريده قوي من نوعها، ودي لان اول مره اجرب الاكل التركي في مكان جامد قوي اسمه جومانجي. وعايز اقول لك ان هم واخدين فيلم جومانجي مطبقينه في الواقع بشكل روش جدا. يعني من اول ما بتخش بتلاقي قدامك اسد بيرحب بيك، المكان نفسه فخم جدا ومليان اماكن روشه قوي ممكن تتصور فيها انت واصحابك، غير بقى شويه الحيوانات المتحنطه اللي عاملين جو الغابه كده وانت بتاكل. نخش بقى في الاكل التركي، واللي هقوله ده لا طلاسم ولا اعمال، بس انا جربت اكل جامد قوي بس عدي 3 ايام بحفظ الاسماء بتاعته. فهات بقى ورقه وقلم يا معلم وسجل ورايا. اول حاجه كانت روشه وطعمها مختلف هو الكومبير. دي من اول ما لقيتهم داخلين عليا بصينيه طالع منها نار وعامله شبه المراكب وجواها مراكب صغيره مليانه اكل، قلت انا شكلي داخل على موضوع كبير قوي. ودي بقى عباره عن بطاطس معموله في الفرن متفضي جزء من قلبها ومحشيه جبن اشكال والوان، محطوط بقى عليها زيتون وفاصوليا حمراء وذره حلوه، عطتش اخير هو اللحوم، وانا اخترت ان يتحط عليها بسطرمه. ودي بقى من اول قطمه انا حسيت بلخبطه اطعمه كتير في بقي مش عارف اوصف طعمها، لكن الطعم في العموم كان جامد. كانت البطاطس متبله كويس والتوبنج اللي عليها خاتم طعمها قوي. قلت بقى اجرب الكومبير لكن بشكل تاني، ودي كانت البطاطس فيه متحمره فكانت عليها طبقه كراست من بره كيفتني اكتر، محطوط عليها موتزاريلا وصوص البيستو او الريحان خدني في حته تانية، فدي عجبتني اكتر بكتير من الكومبير اللي جربته من شويه. تاني حاجه بقى جربتها هي اكله اسمها علي نوزج، ودي بعد تفحيص وتمحيص عرفت انها اكله الفقراء في تركيا، بس عايز اقول لك ان الفقراء هناك محظوظين قوي بسبب الاكله دي. دي عباره عن بتنجان عليه زبادي عليه صلصه فته بالخل والثوم وعليها كباب تركي اللي هو الكفته بتاعتنا مع رشه مكسرات في الاخر. كان مختلفة يعني طعم البتنجان تحس كده ان هو يظبط قوي مع طعم اللحمه، مع الزبادي برضو بتخش كده بتديكي ذوق كده من جوه البتنجان ساعات برضو بيلسع المعده من جوه، لكن الزبادي خلت الطعم رايق كده في نفسه مع برضو شويه المكسرات زود طعم قوي الصراحه. مره اجرب حاجه بالطعم ده او الاحساس ده، بس يعني تحسها فعلا ان هي تركيا كده في نفسها، يعني شوقتني ان انا اسافر تركيا اجرب الاكل بتاعهم. بعد كده طريت على معدتي بمشروب مشهور عندهم اسمه عيران. اول ما جربته كان لاذع قوي وطعمه غريب جدا، بس لما تشربه كذا مره هتتعود على طعمه وهتحس فعلا انه بيخلي معدتك مرتاحه. خلاص حبسنا نخش بقى على التقيل، وهم التستي كباب والكسباشي. دول بقى بيخشوا لك بشو كده بالنار وشغل عالمي الصراحه، اتبسطت قوي وانا بتفرج عليه. بالنسبه للتستي كباب فهو بيجي لك في فخار في نار والشيف بيفضيه في طاجن قدامك، والمنظر كان تحفه. بالنسبه بقى للطعم فهو حراق قوي، وده بسبب صوص التشيلي اللي فيه، بس هو سيمبل قوي. يعني هو طاجن لحمه معمول في الفرن ومعاه طماطم وبصل وفلفل الوان، بس لما جربته بقى مع رز الزعفران بتاعهم لا طعمه احلى بكتير لما يتعمل بحاجه يعني تكسر الطعم بتاعه، علشان الحريه او السبايس بتاعه يعني مع الرز صراحه طعمه بقى احلى بمراحل. ولما جربت بقى اغمس التستي كباب مع عيش الجزولين بتاعهم اتبسطت قوي من طعم العيش نفسه من طعم الطاجن لما اتكسرت الحريه بتاعته مع طعم العيش. الجزولين ده عالمي طبعا. المخبوزات عموما صراحه في المكان ده تحفه جدا. المخبوزات بتدوب في بقك يا جدعان، ايه الحلاوه دي. وبمناسبه المخبوزات عندهم انا جربت حاجتين من اجمد الحاجات اللي انا جربتهم في حياتي عموما مش في المطعم ده بس، وهما القتل كنيك وخبز البيده. خبز البيده بقى ده عباره عن عيش تركي وعليه جبنات مختلفه مع رشه حبه البركه والسمسم. المفروض طبعا اكل بالشوكه والسكينه، لكن انا هاخد كده ايه قطمه واحده كده نجربها. سموا الله معايا، بسم الله. طعم قوي قوي. اول حاجه انت هتلاحظها هو ان العيش طري كده، يعني العضه نفسها بتبقى طريه كده وبقك قوي. الجبن طعمها واضح قوي فظبط الطعم جدا، وبعدين فعلا حبه البركه مع السمسم ظبط الطعم. هاتمه تانية فدي لازم كلها مره واحده. نحبس بقى بالعيران تاني لك من جوه كده. القتل كنيك بقى ده يا جدعان عباره عن حواوشي تركي بس معمول بلحمه الغنم. ده كده شكل اللحمه اللي جوه، وبعدين العيش نفسه تحس ان العيش ابن ناس قوي كده في نفسه. وبعدين جيسي يا جدعان، يعني انا مش عايز ابقى تبع الترند يعني حتى بص يا جدعان المنظر والعظمه دي. تعالوا بقى نجربه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه انت ممكن تحسها كده وانت بتدوق ان هو دسم قوي في نفسه. العيش طري بيدوب في البق، وزي ما قلت اللحمه الضاني كده هتلاقيها في دسمه كده مختلفه عن الحواوشي المصري اللي احنا بندوره في مصر عادي. لا يعني انا اكيد اجي تاني عشان اجربه، ده حاجه مؤكده. تعالوا بقى اخر حاجه نجربها هو طاجن كسباشي. ناخد برضو ايه يعني معلقه شامله كل حاجه، يعني كل حاجه في الطاجن العالمي ده. تعالوا بقى ايه اتفضلوا معايا. بسم الله. لحمه تحس انها مستويه قوي واخده حقها في السوا مع الكوسه مع الحاجات دي كلها. هو تحس كده يعني لما مامتك تطبخ لك اكل في البيت بس بليفل مختلف. جربها كده بقى مع رز بالزعفران. ياخد برضه ايه معلقه كامله كده. اتفضلوا معايا. الصراحه الطواجن هنا مع الرز اللي بيعملوه تحس ان هو ميكس مثالي من كل حاجه،
بينقلك نقله كده في تركيا، وانت قاعد في مصر، قاعد في اسكندريه كده مهندس مقرر، فجاه تلاقي نفسك قاعد في تركيا تقعد متكيف ومبسوط. حاجه بقى عايز اجربها الصراحه هي التبوله، اللي انا اول مره اجربها في حياتي. التبوله دي عباره ايه؟ اخد حلقه هي تحسها في الاول سلطه، وما اعرفش ايه اللي محطوط عليها ده، بوكس سلطه بس عليها يعني طعم لاذع، مخلي الطعم بتاعه مختلف وطعمه قوي كده في نفسه. ونختم يومنا بقى بعصير الفراوله والكيوي. بس ليه يا جدعان عصير الكيوي وانا بشربه زوري كان بياكلني كده؟ مش عارف ليه، حد يجاوبني في الكومنتات. بس بقى دي كانت نهايه تجربتي في تركيا جوه مصر في مطعم جومانجي. الصراحه برزنتيشن جامده، الاكل طعمه جامد جدا، طعمه مختلف، يعني هو عايز كيف كده معين وبتاع، بس تجربه مختلفه وعجبتني قوي. واكيد هجرب المطبخ التركي ده مره تانية، حاجات مختلفه تانية. وبس ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب والفولو، وتعملوا بقى لايك للفيديو وسبسكرايب لليوتيوب، كل حاجه الجامده دي. شكرا، الفيديو اللي جاي هيكون جامد جدا. سلام.